السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أجدد اللقاء وياكم أخوكم حمدان من قناة كابتن باكر. يا مرحبا فيكم. اليوم نتكلم عن موضوع الانديان سكاوت بوبر. تكلمت عنها وتطرقنا عنها في الحلقة الأولى، ولكن اليوم راح نخصص لها حلقة خاصة نذكر فيها إيجابياتها ونذكر فيها سلبياتها، وعلى أساس أكون منصف في هالدراجة لابد أني أذكر السلبيات مقابلها فرصة تحسين أو التعديل على أساس نطلع كلنا راضين. أوضح أن الانديان شركة عريقة، وحالها كحال باقي الشركات أو شركات الدراجات النارية اعتمدت على عدة فئات، ولم يقتصر اعتمادها على فئة واحدة. عندها فئة التورينج، عندها فئة الباجر، عندها فئة الاف تي ار، عندها فئة السكاوت، فعندها كثير من الفئات اللي ما ذكرتها. حتى اليوم راح اتكلم فقط على الانديان سكاوت بوبر، حتى كذلك اختها ال60 ما راح اتطرق لها اللي تجيب 5 غيارات. واللي خلاني اتطرق لهذا الموضوع واتكلم فيه بصفة عامة لاني لقيت ان المحتوى العربي ما ذكر ولا فصل في المواضيع هذه، ولا ذكر ايجابياته وسلبياته. كانت عباره عن تجربه اداء. عندنا اخ مشكور من الاردن، واخ كذلك مشكور من المملكه العربيه السعوديه، تكلموا بشيء بسيط عنها. حتى المحتوى الاجنبي لاحظته يا يكون متطرف يا يكون سلبي. والاهم من هذا كله، انا اخذت الدراجه واعرفها وجربتها واقدر احكم عليها من منطلق شخصي، وبالتالي هذه تجربه شخصيه انقلكم اياها. واذا في شخص مقبل على شراء الدراجه راح يكون فكره، واللي عنده الدراجه اوريدي الله يبارك له ويقدر يحسن من العيوب اللي هي متواجده عنده في هاي الدراجه. خلكم ويانا، ما نبغى نطول عليكم. يا حياكم الله، ونرجع ونتكلم في اول سلبيه. اول سلبيه انا بالنسبه لي مهمه جدا، اللي هو الكرسي. الكرسي ابدا غير مريح وما فيه ثبات. يعني تخيل اذا دعست فجاه ممكن تطيح، وهذا شيء خطير جدا. الحل يا انك تشتري من عندهم الكرسي الكومفورتبل اللي شوي امتن شويه، او انك تلجا الى احد الشركات مثل اعتقد موستنج، وفي شركه ثانيه نسيت اسمها شيء كومفورت او شيء ممكن تكون اسمها. تلجا لاحد الشركات توفر لك هذا الكرسي وتتغلب على هذه المعضله. السلبيه الثانيه اللي هي المصدات او الجنبينات. اكون واضح وياك، كل عيب في الشارع راح تحسه في ظهرك مباشرة، ابدا ما راح تحميك. الحل امامك انك تلجأ لاحد الشركات اللي توفر مصدات مثل شركة فوكس والشركات الاخرى. السلبية الثالثة اللي هو المصباح الامامي هو مصباح واحد في هذه الدراجة. المصباح الامامي جدا بدائي من اللون الاصفر القديم. اذا حبيت تحل هالمشكلة عندهم ال LED يوفرونه على دراجة الاف تي ار، يك ستاندر فيها، فتطلب من عندهم وتدفع الفرقية وتاخذه. نتكلم في السلبية الرابعة اللي هي المقود قصير وبعيد جدا عن السائق، وبالتالي لازم تنحني. واذا انحنيت انت تعرف الدراجين يعرفون اثار الانحناء على المسافات الطويله شو يسبب لك من الام من تعب، وبالتالي لازم تبدله من عندهم او من شركات اخرى تشوف لك هاندل بار اطول شويه بحيث انك تقدر ترتاح وانت تسوق هاي الدراجه. من السلبيات كذلك الدراجه ما فيها ويند شيلد اللي هو الحامي الزجاج الامامي، وبالتالي لازم تضطر انك تشتري من عندهم او تاخذ من الشركات الاخرى. كذلك من السلبيات ما عندك معيار للوقود. تخيل ما تعرف الخزان هو نص، هو فاضي، هو فل، واذا ولعت اللمبه اقرب محطه بترول بسرعه. الحل انا ما وجدت حل ميكانيكي او تقني في هذا الموضوع، ولكن هو حل شخصي بي. اولا يا الحل انك تشوف الاضاءه تولع وتروح تعبي بترول، او الحل انك يوم تصفر وتشوف كم توديك الدراجه 300 كيلو، خلاص احسب من توصل 250 انت اوريدي مصفر، روح عبي باسرع وقت. كذلك من السلبيات ان الدراجه ما تنفع للامانه الاشخاص اللي هم طوال القامه او ممتلئين البنيه، ما راح تناسبك لان الدراجه راح تختفي فجاه وتكون انت اوضح واكبر من الدراجه في الشارع، وهذا الشكل ما حد يحبذه. الحل الافضل للاشخاص اللي هم قصار القامه او ضعاف البنيه راح تناسبهم الدراجه بشكل افضل. السلبيه الثامنه انه ما عندك شاشه ملاحه او وسائل الترفيه مثل مسجل او راديو او اي شيء، وبالتالي انت مضطر انك تعتمد على السماعه الداخليه او السينه. اما بالنسبه لشاشات الملاحه ما لك حل انك تركب لك شيء مثل جارمن او غيره. السلبيه التاسعه ما عندك مكان لتخزين اي غرض من اغراضك. لو عندك ولاعه او قلم ما تقدر تحطه، ما في مكان تحطه في الدراجه، بالتالي لازم تشتري السدل باك اللي عندهم اللي يوفرونه، وهو مكلف جدا. السلبيه الاخيره والعاشره وما بنطول في السلبيات، الدراجه تي بدون كرسي للراكب، وبالتالي انت لازم تشتري كرسي للراكب بالاضافه اجلكم الله مسند القدمين، وهو مكلف جدا. لازم اوضح شيء مهم، الاكسسوارات غير متوفره لدى الوكيل، وبالتالي انت لازم تطلبها ويجيبونها من البلد المنشأ
راح تاخذ لك شهر، مع فتره كورونا ما اعرف راح تاخذ كم بالضبط. ولازم في النهايه نطريها بالخير. انا خليت الايجابيات اخر شيء على اساس تكون يعني الحلقه بعد فيها خير لهذه الدراجه مهما كان بيني وبينها عشره. اول ايجابيه، الدراجه سعرها نوعا ما نقدر نقول انه معقول. كذلك من الايجابيات الدراجه ملفتة الانظار وشكلها كلاسيكي قديم ويعطيك الطراز الاولي. كذلك من الايجابيات ان الدراجه قريبه عن الارض، يعني اي شخص سواء كان قصير او طويل ما راح تطيح عليه، يعني فكره انها تطيح عليك هاي صعبه. ومن الايجابيات نتكلم عن محرك جدا جبار مع عزم تورك مش بسيط. هاي الدراجه بالذات تجيب 6 غيارات، اختها ال60 تجيب 5، هاي ب6 غيارات، وكل غيار يقول زود عندي، مهما تعطيها ما تكسل هاي الدراجه. هذه ايجابيه كبرى انا اشوفها بالنسبه للدراجه هاي بالذات. كذلك من الايجابيات ان عندنا في دوله الامارات الحمد لله عندنا وكيل في ابو ظبي وعندنا وكيل في دبي، تعاملهم جدا ممتاز وانا اشكرهم والله. تعاملت مع وكيل ابو ظبي ما قصروا صراحه. من الايجابيات ان الدراجه فيها اكزوست او العادم يعطيك طرب ما بعده طرب، خاصه الاولين اللي يعرفون الكربيتر كيف صوت الكربيتر وهدرته راح يستانسوا لها. من ايجابيات الدراجه كذلك تجيك بالوان مطفيه، اللون اللي هو اللون المات، في الاسود في الابيض في المروني في الازرق، والوانها جدا يعني ممتازه للامانه. من الايجابيات هاي الدراجه مجرد ما تفكر انك تبي تبيعها على طول سوقها ماشي، يدورونها لانها قليله، مو بان انا ما امدح ولا اذم، ولكن لانها قليله في الشرق الاوسط. انا مجرد ما عرضتها جتني اتصالات من السعوديه من ابو ظبي من كل مكان من دبي، والحمد لله بعتها الريال الله يوفقه ويبارك له ان شاء الله فيها. سويت الحلقه هذه بالذات لان ما في فتره الصيف، هذه فتره جدا حاره ورطوبه، فما حد يطلع ما حد يقدر يطلع. هذا بالاضافه لاني ما حصلت الدراجه، حتى الان دراجه العمر اللي باخذها ان شاء الله ما حصلتها. الله يرزقنا خيرها ان شاء الله ويكفينا شرها. وانا اشكركم ما قصرتوا وياي انكم دعمتونا في الحلقه الاولى، واوعدكم ان شاء الله بالافضل، واللي في خاطركم تكتبوا لي اياه في الكومنت ان شاء الله راح احاول قدر المستطاع اني اوفره واقدمه ان شاء الله. وفي النهايه سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. حياكم الله وفي امان الله. عندي شركه معرض عليكم دراجة انديان سكاوت بابر موديل 2021 ماشي شيء تقريبا 1300 كيلومتر، ضمان 2 سنين الوكيل، بولارس، اوبن مايل، عداد مفتوح، ماشي 1325.